السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل إن شاء الله تبارك وتعالى ما بقي من الكلام على ما جاء في باب الصيام أو باب الصيام من رسالة ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله تعالى. وقد توقفنا عند قوله رحمه الله: وإذا خافت الحامل على ما في بطنها أفطرت ولم تطعم. وقد قيل تطعم. وللمرضع إن خافت على ولدها ولم تجد من تستأجر له أو لم يقبل غيرها أن تفطر وتطعم. ويستحب للشيخ الكبير إذا أفطر أن يطعم. ذكر إذن هنا الحامل إذا خافت على حملها، والخوف إنما يكون بتجربة أو بإخبار مثلا الطبيب الموثوق العارف. فإذا حصل ذلك بأن خافت الحامل على حملها فإن لها أن تفطر، وهي في مذهب مالك بمثابة المريض، والمريض يفطر ويقضي لأن الأمر في نفسها، فهي عنده بمثابة المريض فتفطر وتقضي. والمريض قال الله تبارك وتعالى فيه: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ألحقها بالمريض وصرح بذلك في موطئه، ولم يرى عليها الفدية، مع أنه أثبت في موطئه بلاغا عن ابن عمر أنها تفطر وتطعم وتقضي، فخالف ما أثبته في موطئه من البلاغ عن ابن عمر، مع أنه كثيرا ما يرجع إليه في هذه المسألة لاقتضاء اجتهاده مخالفته. ومالك رحمه الله تبارك وتعالى كان مذهبه إذا اختلف الصحابة أنه لا يعتمد كبعض أئمة المذاهب على التخيير فيتخير قولا من أقوالهم، بل كان يرى أنه إذا اختلف الصحابة يجتهد في معرفة الحق. وجاء عنه كما ذكر ابن عبد البر في جامع بيان العلم ما معناه: قولان مختلفان كل منهما حق. هذا لا يكون، لكن جاء عنه رواية أخرى ولعلها في نظري متقدمة، ومما يستدل به على أنها متقدمة قرينة الموطأ، لأن الموطأ مارسه مالك 40 سنة وأخذ عنه في أخريات أيامه، فيرجح بأن هذه الرواية متقدمة، لعله كان يراها من قبل، وهو أنها تطعم وتفطر على وفق ما جاء في الموطأ. وهذا ما أشار إليه المؤلف بصيغة التمريض عندما قال: وقيل تطعم، فأثبت الروايتين. أما المرضع ففطرها لأجل غيرها، فطرها لأجل غيرها، فلم يعاملها معاملة المريض، فعلة الإفطار خارجة عنها، وهذا نظر سديد. لكن جاء أيضا فيها تطعم وتقضي. والثانية أنها مثل الحامل، فكل من الحامل والمرضع فيها روايتان. والمسألة فيها اختلاف كبير، فيها 5 أقوال لأهل العلم، 5 أقوال لأهل العلم. بعضهم قال عن قول الله تبارك وتعالى كما جاء عن ابن عباس: إن قول الله تبارك وتعالى فمن كان منكم مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر، قيل إن هذا مما نسخ، لكن الأمر أبقي للحامل والمرضع. ففي المسألة أقوال مختلفة وفي بعضها اضطراب، ولهذا إذا لم يستقم للأمر في هذه المسألة دليل خالص عن شوب الاضطراب والاختلاف فليلجأ إلى الأصل، وهو حديث النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة وعن الحبلى والمرضع الصوم. رواه أبو داود والترمذي عن أنس بن مالك القشيري: لا تكون الحامل والمرضع مثل المسافر. ودلالة الاقتران ضعيفة، ولكن حيث لم يثبت ما يردها فمن اعتمد على هذا فليسعه ذلك، وهو مذهب الحنفية. لكن هناك أمر، وهو أن الحامل أو المرضع
فمن غير المستبعد أن يقال بأنها تطعم، وهذا الذي يراه أخوكم هذا. ولا أحسب أن هذا خروجا عن الإجماع، أن هذا خروج عن الإجماع، لأنه من المقرر عند أهل العلم أن السلف والله الناس إذا اختلفوا على قولين فلا ينبغي أن يحدث ثالث، لكن ليس هناك إجماع في المسألة فيما أحسبه. فإذا قيل بهذا القول فأصول الشرع تشهد له والأدلة تشهد له. كذلك إطعام الشيخ الكبير الذي لا يستطيع الصوم، فهذا ذكر هنا بأنه يطعم، وهل ذلك لازم أو مستحب؟ يعني قد يرجع، قد يكون ذلك أيضا ملحقا بما ورد من أن الآية التي سبق ذكرها ومن كان منكم مريضا أو على الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، لأن أهل العلم مختلفون في معنى يطيقونه، مختلفون في معنى يطيقونه. إذا نظر إلى كون هذه الآية منسوخة معناها من كان مستطيعا للصوم، كان مستطيعا للصوم فبإمكانه أن يعدل عن الصوم إلى الإطعام، لكن هذا في وقت الاختيار. وممن لم يرى ذلك قالوا على الذين يطوقونه، معناه يصومه بشدة وبعسر، هذا يحتمل أن يدخل فيه الشيخ، ولكن لا دليل ناهض على لزوم الفدية، فإن افتدى فهذا خير. ثم وكذلك أهل العلم من المالكية ألحقوا بالهارم العاطش، وهو الذي يحتاج إلى الماء بكثرة. هذه 3 أيام والله كنت مع شخص، ربما هذا الأمر يبدو غريبا، لكن كنت مع شخص قال ينبغي أن أشرب كل وقت، قد كان حاملا معه وعاء فيه الماء لأنه يحتاج إلى الشرب. بعض الذين يعني ربما يصابون بمرض العيون يكون سببه جفاف العين من الماء، فيحتاج إلى الشرب باستمرار. فالهارم والعاطش ومن كان ينبغي له أن يشرب لمرض كليته مثلا باستمرار، هذا والله أعلم يعني يشرب ويفتدي. ثم قال رحمه الله: والإطعام في هذا كله مد عن كل يوم يقضيه. والإطعام في هذا كله عن كل مد عن كل يوم يقضيه، يراد بذلك أن كل من يعني لزمه القضاء مع الإطعام، إذا قيل بلزوم الإطعام مع القضاء فإن هذا الإطعام مقداره ماذا؟ مقداره مد. فالإطعام كله في باب الصيام واحد، الإطعام في باب الصيام في مذهب مالك كله واحد، كفارة كان أو فدية، لأن الإطعام إما أن يكون كفارة كمن أفطر مثلا عامدا، أو من أخر كما سيأتي، من أخر قضاء رمضان عن الوقت الموسع بأن أدركه رمضان المقبل مع غير العذر، من غير عذر، فهذا عليه أيضا لزوما الإطعام، كفارة فدية أو فدية بسبب تأخير القضاء عن وقته من غير عذر، هذا كله مد. لكن الأمر عندهم لا يفتدي، لا يدفع هذا حتى يأتي عليه الوقت الذي يجب عليه فيه القضاء، سيأتي الوقت الذي يجب عليه فيه القضاء، فلا يخرجه عن قبل الوقت الذي يجب عليه فيه القضاء. والمقدار مختلف فيه كما تعلمون، ومذهب مالك أنه مد من طعام. وقد يقال في هذا لأن هذه آراء في الحقيقة ربما مستندة إلى بعض ظواهر النصوص، فأنتم تجدون في فدية الأذى نصف صاع، تجدون أن مذهب مالك أيضا فيما يخص فدية الظهار مختلف، وتجدون أنه مثلا يقال بمد في المدينة ومراعاة البلدان الأخرى كمصر لأنه يزاد على المد شيء. ولهذا بعض أهل العلم ذهب إلى أن الإطعام ينبغي أن يكون نصف صاع، لكن هذا ليس في مذهب مالك رحمه الله تعالى.